بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامج حكاية ومغزى. حال أهل الجنة حال حكاه لنا القرآن في الجزء 27. حال أهل الإيمان في الدنيا يعيشون في خوف ورجاء، يخافون من لقاء الله ومن يوم القيامة، ويرجون رحمة الله سبحانه وتعالى. لذلك تجدهم يدعون الله ويسألون الله ويتقربون إلى الله سبحانه وتعالى بأنواع القربات وأنواع الطاعات في هذه الحياة الدنيا. الله سبحانه وتعالى يحكي لنا أنهم يتذكرون هذا الخوف وهذا الوجل وهذا الإشفاق حينما يكرمهم الله سبحانه وتعالى ويدخلهم الله جل في علاه جنته، يجتمعون ويتذكرون هذا الخوف ويسألون بعضهم البعض: ما الذي أدخلنا الجنة وما الذي أتى بنا؟ كما قال الله سبحانه وتعالى: وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. اليوم سنقف مع حال حكاه لنا القرآن، حال أهل الجنة. نقف مع هذه المقاصد من هذا الحال. يا أخي يا أبو حسين، والله بمجرد ما قلت أهل الجنة كذا ذكرت الجنة، شيء من الراحة النفسية دخل إلى قلبي. هذا بس كذا سبحان الله، تسمع طاري الجنة ترتاح. طيب كيف اللي شغال لها؟ كيف اللي يعمل، يصلي، يصوم، يتصدق، يقرأ القرآن، يقوم الليل، يبر بالوالدين، يحسن، كيف حاله؟ تجده أشد راحة. كيف اللي بيدخلها؟ من المغازي العظيمة اللي ممكن نأخذها من هذا الموقف وهذه الحكاية قول الله عز وجل: أقبل بعضهم على بعض يتساءلون. أهل الجنة بيسألون بعض: إيش اللي دخلنا الجنة؟ إيش العمل اللي سويناه؟ الصلاة، الصيام، الصدقة. فما يدري الإنسان إيش العمل اللي في هذه الحياة الدنيا ممكن يفعله ويدخلوا الجنة، ولما يسألون أهل الجنة يجاوب. لذلك كثر من الأعمال الصالحة ونوع. لفتتني أول كلمة في الآية، الله عز وجل يقول: فأقبل بعضهم على بعض. كيف يكون إقبال أهل الجنة على بعض؟ كلهم. لأن كلمة الإقبال ترى غير لما جاء أنا أقبل عليك وليس في النفس شيء، تقبل بالكلية. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. فأقبل بعضهم على بعض، يعني النفوس طيبة، ما فيها حسد، ما فيها غل، ما أعتب عليك، ما أثرب عليك. أصلا نزعت عند باب الجنة ونزعنا ما في صدورهم من قبل، خلاص راح حظ النفس وحظ الشيطان كله خرج مع بداية الدخول. سبحان الله من المغازي يا أحباب قول أهل الجنة: قالوا إنا كنا قبل في أهلنا إيش؟ مشفقين. ما معنى مشفقين؟ خائفين وجلين، في قلوبهم خوف من الله عز وجل أن لا يدخلوا تلك الجنة. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين خائفين. من أجل ذلك بسبب الخوف
لأن الخوف يا أخوان ترى عمل قلبي، يعني نبشر الخائفين من الله عز وجل بأن لهم الجنة. الله عز وجل يقول: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الله عز وجل يقول: ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. والله عز وجل يقول: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. شيخ منصور أبيك تكمل. إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. شنو النتيجة بعد هالخوف؟ فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. الله يمن علينا وياكم. كلمة فمن الله، والله ما راح ندخل الجنة إلا بمنة الله وفضله. نعم، فضل ورحمة الله عز وجل. النبي صلى الله عليه وسلم قال: لن تدخلوا الجنة بأعمالكم. قال: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا، إلا أن يتداركنا الله برحمته. لكن كيف السبيل للحصول على هذه الرحمة، للحصول على هذه المنة؟ بالعمل. لأن الله عز وجل قال: هو بإحسان الظن. نعم، جزاء بما كانوا يعملون. العمل الصالح، إحسان الظن بالله عز وجل والخوف من الله. وإذا ذكرنا العمل الصالح نحن نقصد بالعمل الصالح سواء أعمال القلوب، أعمال الجوارح، كلها أعمال صالحة في النهاية هي التي تكون سبب في رحمة الله لك وفي فضل الله عز وجل عليك وفي منة الله عز وجل عليك بأن تدخل جنته. فمن الله علينا. نسبوا الفضل على من؟ لمن؟ لله. نسبوا الفضل لله. لأن حتى إذا جيت لمسألة العمل والطاعة والصلاح والصدقة والصيام أنت ما تقدر تسويها إلا بمنة الله عز وجل قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. كل فضل من الله. كل فضل. أصلا أنت ما تقدر تقول أستغفر الله إلا بتوفيق الله، ولا تقدر تقول سبحان الله إلا بتوفيق الله وفضل الله ومنة الله عز وجل عليك. حتى يقولون إذا قلت الحمد لله تحتاج أن تقول الحمد لله مرة أخرى أن وفقك الله أن تقول الحمد لله. أي والله. سبحان الله يا أخوان، في مغزى عجيب. عذاب السموم، يعني سبحان الله يا أخوان، النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ناركم هذه الذي توقدون جزء من 70 جزء، يعني كلهن مثل حرها كما قال النبي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. يعني نار من فوقهم ونار من تحتهم ونار عن يمينهم ونار عن شمالهم، ويأكلون من نار ويشربون من نار ولباس من نار وفراش من نار، نسأل الله العافية والسلام، وجوههم نسأل الله العافية والسلام مسودة. فمن أجل ذلك فعلا عندما قالوها فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم، ليش؟ إنا كنا من قبل ندعوه. ومن المغازي أيضا الدعاء: أتهزأ بالدعاء وتزدريه أما تدري ماذا فعل الدعاء؟ سهام الليل لا تخطي ولكن لها أمد وللأمد انقضاء. والنبي صلى الله عليه وسلم وهو الذي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر كان كثير الدعاء لله عز وجل. الله من دعائه ورد: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول معن، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول. هذا من جوامع الدعاء. نعم. حتى من سأل الجنة 7 قالت الجنة اللهم ادخله وإياي، ومن استجار من النار 7 قالت النار اللهم أجره مني. وفي حديث صححه الألباني 3 حين يصبح وحين يمسي. يسأل الله عز وجل أن يدخلها الجنة وأن يعيذه وأن يجيره وأن يعتق من النار ومن عذاب السماء. نسأل الله أن يدخلنا وإياكم الجنة وجزاكم الله. ونتذاكر هذا الحديث بإذن الله تعالى. جزاكم الله خير، الله يعطيكم العافية. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ آيات عظيمة دائما أحب أن أسمعها وأن أقرأها في هذا الجزء. قال الله سبحانه وتعالى: والسابقون السابقون أولئك
أولئك المقربون في جنات النعيم. السباق في هذه الدنيا سبب لقربك من جنة النعيم يوم القيامة. آية استوقفتني، الله عز وجل ينادي فيها أهل الإيمان ويعاتبهم. قال الله عز وجل: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة، على أمل اللقاء بكم في حلقة جديدة. حتى ذلكم الحين لكم مني ومن فريق البرنامج أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرة.